بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو آخر وتمرين آخر من سلسلة تمارين التحدي والأولمبياد. إذا السؤال: أوجد جميع الأعداد A و B و C الصحيحة النسبية، حيث A زائد B عامل B زائد C عامل C زائد A على جوج زائد A زائد B زائد C الكل أس 3 تساوي 1 ناقص A B C. إذا كالعادة وقف الفيديو، فكر مزيان في الحل ومن بعد رجع وكمل الفيديو. إذا على بركة الله، أول حاجة غادي نوحد المقام في طرفين معادلة، ومن بعد غادي نحذف المقام، وغادي نحصل على A زائد B عامل B زائد C عامل C زائد A زائد جوج عامل A زائد B زائد C الكل أس 3 تساوي جوج ناقص جوج ABC. إذا لا نشرت هاد التعبير وهاد التعبير هذا غادي نحصل على واحد العدد طويل وشوية صعيب عليا باش غادي نعملو، وبالتالي لا اعتبرت A زائد B زائد C تساوي X، إذا A زائد B بإمكاني نعوضها ب X ناقص C، و B زائد C بإمكاني نعوضها ب X ناقص A، و A زائد C بإمكاني نعوضها ب X ناقص B. وبالتالي بعد التعويض غادي نحصل على X ناقص C عامل ل X ناقص A عامل ل X ناقص B زائد جوج A زائد B زائد C نعوضها ب X ومنساش أس 3 تساوي جوج ناقص جوج A B C. إذا الآن غادي نرجع المجاهيل للطرف الأيسر، وغادي نحصل على X ناقص C عامل ل X ناقص A عامل ل X ناقص B زائد جوج X أس 3 زائد جوج A B C تساوي جوج. إذا الآن غادي نحاول نشر هاد التعبير هذا، وغادي نحصل على X في X هي X أس 2 ناقص A X ناقص C X زائد A C عامل ل X ناقص B زائد جوج X أس 3 زائد جوج A B C تساوي جوج. إذا غادي نكمل النشر، غادي نحصل على X أس 2 في X هي X أس 3 ناقص B X أس 2 ناقص A X أس 2 زائد A B X ناقص C X أس 2 زائد B C X زائد A C X ناقص A C B زائد جوج X أس 3 زائد جوج A B C منساهاش تساوي جوج. إذا هنا عندنا إكس أس 3 وجوج إكس أس 3 هي 3 إكس أس 3، هنا عندنا إكس أس 2، هنا إكس أس 2 إكس أس 2. إذا غادي نعمل بناقص إكس أس 2 وغادي تجيني بي زائد أ زائد سي. إذا بالنسبة لإكس عندي أ بي إكس بي سي إكس، وعندي هنايا أ سي إكس. إذا غادي نعمل بإكس وغادي نحصل على أ بي زائد بي سي زائد A C. إذا ناقص A B C زائد جوج A B C هي زائد A B C تساوي جوج. وكنعرفوا أن A زائد B زائد C تساوي X، وبالتالي هنا عندي 3 X أس 3 ناقص X أس 2 في X. إذا غادي نحصل على جوج X أس 3 زائد X عامل ل A B زائد B C زائد A C زائد A B C تساوي جوج. إذا هنا عندي حدودية من الدرجة الثالثة، عندي فيها إكس أس 3 عندي إكس، وهنا عندي عدد معلوم، وبالتالي ناقصني الحد إكس أس 2 بإمكاني نخرجو باش نقدر نسهل عليا عملية التعميل، وبالتالي بإمكاني نكتب جوج إكس أس 3 هي إكس أس 3 زائد إكس أس 3 زائد A B C تساوي جوج. وكنعرفوا أن إكس كتساوي A زائد B زائد C، وبإمكاني نفكك هاد إكس أس 3 ونكتبها على شكل إكس أس 3 زائد إكس أس 2 عامل لإكس، و إكس غادي نعوضها ب A زائد B زائد C. إذا غنكتب هنا A زائد B زائد C زائد إكس عامل ل A B زائد B C زائد A C زائد A B C تساوي جوج. إذا الآن كتبت الحدودية ديالي على شكل إكس أس 3 زائد واحد العدد مضروب في إكس أس 2 زائد واحد العدد مضروب في إكس زائد عدد معلوم تساوي جوج، يعني حدودية من الدرجة الثالثة. إذا الآن غادي نبحث على تعميل هذه الحدودية. مرة أخرى صعيب عليا باش نعمل هاد التعبير هذا، وبالتالي غادي ننشر هاد التعبير كامل وغادي نعاود الترتيب ديال الحدود، ومن بعد غادي نبحث على تعميل مناسب. إذا بعد النشر وإعادة الترتيب كنحصلوا على إكس أس 3 زائد سي إكس أس 2 زائد بي إكس أس 2 زائد بي سي إكس زائد أ إكس أس 2 زائد أ سي إكس زائد A B X زائد
A B C تساوي جوج. إذا الآن غادي نبحثوا على تعميل هذا التعبير هذا كامل. إذا لاحظوا مزيان، بالنسبة لهذا الجزء هذا عندي عامل مشترك هو x، وبالنسبة لهذا الجزء هذا عندي عامل مشترك هو a، يعني بإمكاني نكتب x عامل، هنا تبقى لي x أس 2، هنا تبقى لي زائد c x، هنا تبقى لي زائد b x، وهنا غادي تبقى لي زائد b سي. اذا بالنسبه للجزء الثاني لاحظوا الا عملت ب غادي نحصل على نفس الاعداد، بمعنى غادي ندير هنا زائد عامل، اذا اكس اس 2 هي اكس اس 2 زائد سي اكس هي هذه زائد بي اكس هي هذه زائد بي سي هي هذه تساوي جوج. اذا الان اللي بقى لي هو نبحث على تعميل هذا التعبير. اذا هنا عندي اكس زائد وهنا بنفس الطريقه غادي ناخذ القوس الاول غادي نحط فيه اكس، اذا اكس فاش غادي نضربها في اكس، هنا اكس فاش غادي نضربها في سي، اذا زائد سي، هنا عندي بي اكس، بمعنى هنا تكون عندي زائد، يعني بي في اكس زائد بي في سي، وبالتالي حصلت على التعميل اكس زائد بالنسبه لهذا التعبير هذا اكس زائد بي عامل لي اكس زائد سي تساوي جوج. وكنعرفوا ان x تساوي a زائد b زائد c، وبالتالي x زائد a تساوي جوج a زائد b زائد c، و x زائد b تساوي جوج b زائد a زائد c، و x زائد c تساوي جوج c زائد a زائد b. إذا الآن غادي نعوض كل عدد بالقيمة ديالو، وغادي نحصل على جوج زائد b زائد c عامل لجوج b زائد زائد c عامل لجوج c زائد زائد b تساوي جوج. إذا الآن حصلت على ثلاث أعداد صحيحة نسبية يساوي عدد نسبي، وبالتالي عندي مجموعة من الحالات للدراسة. إذا الحالة الأولى لفرضنا أن العدد الأول يساوي جوج والعدد الثاني واحد والعدد الثالث واحد. إذا بالنسبة لهذه الحالة عندي ثلاثة الإمكانيات للدراسة. إذا الآن الحالة الثانية لفرضت أن العدد الأول تساوي ناقص جوج والعدد الثاني تساوي ناقص واحد والعدد الثالث تساوي واحد. إذا بالنسبة لهذه الحالة هذه عندي أربعة الإمكانيات أخرى. إذا بقات الحالة الثالثة لفترض أن العدد الأول تساوي جوج والعدد الثاني تساوي ناقص واحد والعدد الثالث تساوي ناقص واحد. إذا بالنسبة لهذه الحالة هذه عندي ثلاثة الإمكانيات أخرى. إذا الآن غادي ندرسوا كل حالة بوحديتها ومن بعد غادي نستنتجوا الإمكانيات الأخرى. إذا حصلت على ثلاثة ديال النظمات بثلاث مجاهيل. إذا بالنسبة للنظمة الأولى عندنا ثلاثة الإمكانيات وعندنا ثلاثة المجاهيل. إذا غادي نبحثوا على الإمكانية الأولى ونستنتجوا الإمكانيات اللي بقاو. نفس الشيء بالنسبة للنظمة الثانية، نفس الشيء بالنسبة للنظمة الثالثة. إذا لحل هذه النظمات كاينة مجموعة من الطرق، وبالتالي الطريقة اللي غادي تحل بها النظمة الأولى هي نفسها اللي غادي نحلوا بها النظمة الثانية، هي نفسها اللي غادي نحلوا بها النظمة الثالثة، لأن النظمات متشابهين. وبالتالي الطريقة اللي غادي نعتمد هو إقصاء مجهول، يعني باش يتسهل عليا حل النظمة. وبالتالي إلا خديت المعادلة الأولى ونقص منها الثانية ونقص منها الثالثة غادي نحصل على جوج ناقص ناقص هي صفر، ب ناقص جوج ب ناقص ب هي ناقص جوج ب، سي ناقص سي هي صفر ناقص جوج سي. إذا هنا جوج ناقص واحد ناقص واحد كتعطيني صفر، وبالتالي غادي نحصل على ناقص جوج ب ناقص جوج سي تساوي صفر. هذا كيعني أن ناقص جوج ب تساوي جوج سي، وبعد الاختزال كنحصلوا على ب تساوي ناقص سي. إذا الآن غادي نعوضوا ب بالقيمة ديالها ناقص سي مثلا في المعادلة الأولى، وغادي نحصلوا على جوج ناقص سي زائد سي تساوي جوج، ناقص سي زائد سي كتعطي صفر، وبالتالي جوج كتساوي جوج. هذا كيعني أن تساوي جوج على جوج هي واحد. إذا في المرحلة الثانية غادي ناخذ المعادلة الثانية ناقص المعادلة الثالثة، وغادي نحصل على ناقص هي صفر، جوج ب ناقص ب هي ب، و سي ناقص جوج سي هي ناقص سي تساوي واحد ناقص واحد هي صفر، وبالتالي ب تساوي سي. ومما سبق عندنا ب تساوي ناقص سي وعندنا ب كتساوي سي. هذا كيعني أن العدد ب يساوي صفر والعدد سي كذلك يساوي صفر. وبالتالي للنظمة ثلاثة حلول: A B C تساوي، إذا عندنا A فيها واحد و B فيها صفر و C صفر، زائد الإمكانية الثانية صفر واحد صفر، زائد الإمكانية الأخيرة صفر صفر واحد.
إذا الآن بنفس الطريقة بالنسبة للنظمة الثانية غادي ناخذ المعادلة الأولى ونقسم منها الثانية ونقسم منها الثالثة، وغادي نحصلوا على جوج أ ناقص أ ناقص أ هي صفر، بي ناقص جوج بي هي ناقص جوج بي، و سي ناقص سي ناقص جوج سي هي ناقص جوج سي تساوي ناقص جوج ناقص واحد هي زائد واحد، ناقص واحد غنحصلو على ناقص جوج. الآن غادي نعملو بناقص جوج ونختزلوها وغادي نحصلو على بي زائد سي تساوي واحد. إذا الآن الجزء الثاني غادي ناخدو المعادلة الثانية وغادي نقسم منها المعادلة الثالثة، وغادي نحصلو على أ ناقص أ هي صفر، جوج بي ناقص بي هي بي، و سي ناقص جوج سي هي ناقص سي تساوي ناقص واحد هي ناقص جوج. إذا حصلت على نظمة معادلتين من الدرجة الأولى بمجهولين. إذا لازت المعادلة الأولى على المعادلة الثانية، غادي نحصل على جوج بي، هنا سي ناقص سي كتعطي صفر، هنا واحد ناقص جوج هي ثلاثة، وبالتالي بي تساوي ثلاثة على جوج. وكنعرفوا أن الأعداد أ و بي و سي أعداد صحيحة نسبية، وبالتالي النظمة الثانية ليس لها حل في زد. إذا الآن لحل النظمة الثالثة غادي ناخذ المعادلة الأولى ونقسم منها الثانية ونقسم منها الثالثة، وغادي نحصلوا على ناقص جوج بي ناقص جوج سي تساوي جوج ناقص واحد هي ربعة. إذا الآن غادي نعمل بالجوج وغادي نختزل، وغادي نحصل على ناقص بي ناقص سي تساوي جوج، هذا كيعني أن بي زائد سي كتساوي ناقص جوج. إذا الآن الجزء الثاني المعادلة الثانية ناقص المعادلة الثالثة، وغادي نحصل على أ ناقص أ هي صفر، جوج بي ناقص بي هي بي، و سي ناقص جوج سي هي ناقص سي تساوي ناقص واحد هي صفر. إذا الآن حصلت على نظمة معادلتين من الدرجة الأولى بمجهولين. إذا غادي نزيد المعادلة الأولى على الثانية، وغادي نحصل على جوج بي و سي ناقص سي تساوي صفر تساوي ناقص جوج. هذا كيعني أن العدد بي كيساوي ناقص جوج على جوج هي ناقص واحد. ومن غادي نعوض بي بناقص واحد في المعادلة الأولى، وغادي نحصل على ناقص واحد زائد سي كتساوي ناقص جوج. هذا كيعني أن العدد سي كيساوي ناقص جوج زائد واحد هي ناقص واحد. إذا الآن غادي نعوض القيمة ديال بي كتساوي ناقص واحد و سي كتساوي ناقص واحد في المعادلة الأولى، وغادي نحصل على جوج أ ناقص واحد تساوي جوج. هذا كيعني أن جوج أ كتساوي جوج زائد جوج هي ربعة، وفي الأخير أ تساوي ربعة على جوج هي جوج. إذا الحل الأول للنظمة هو الثلاثي أ بي سي تساوي جوج ناقص واحد ناقص واحد. وعندنا ثلاثة الإمكانيات بالنسبة للنظمة الثالثة، وبالتالي عندنا الإمكانية الثانية هي ناقص واحد جوج ناقص واحد، والإمكانية الأخيرة هي ناقص واحد جوج. وفي الأخير المعادلة تقبل ستة حلول اللي هي أ بي سي تساوي واحد صفر صفر، أو صفر واحد صفر، أو صفر صفر واحد، أو جوج ناقص واحد، أو ناقص واحد جوج ناقص واحد، وفي الأخير ناقص واحد جوج. إذا إلى هنا ننتهي. شكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.